وصباح الخير ومساء الخير على حسب الوقت اللي بتشوف فيه الفيديو ده. النهارده هنتكلم مع بعض على ماتش الاهلي والاتحاد. وهنبتدي مع بعض بتشكيله المباراه وطريقه اللعب. اولا كده الاهلي كان بيلعب 4-3-3 كالمعتاد يعني، وهنبتدي مع بعض بالتشكيل. في حراسه المرمى محمد الشناوي، على اليمين محمد هاني، وعلى الشمال علي معلول. سيرد باكات ياسر ابراهيم وعبد المنعم. في نص الملعب ديانج راس مثلث، وقدامه محمد فخري على اليمين والقندوسي على الشمال، قدامهم حسين الشحات على الشمال وبيرستاو على اليمين، وفيرود وحيد محمود عبد المنعم كهربا. وهنبدأ مع بعض بالشوط الأول اللي هو من وجهة نظري من أمتع الأشواط اللي اتفرجت عليها مع مارسيل كولر. استحواذ وضغط وبتهدي رتم اللعب وبترفع الرتم وقت ما أنت عايز وبتعمل كل حاجة في الكورة. في الدقيقة 7 تيجي ضربة جزاء لحسين الشحات، كرة بتلعب له لونج باص، استلامها بطريقة حلوة قوي. والاستلامة هي ضربة الجزاء، أو الاستلامة هي بتبقى الجون عامة. أهم حاجة كواليتي الاستلامة. احنا من فترة كده قبل ما يمسك الكورة كان عندنا اللعيبة مفتقدة حتة الاستلام دي. دلوقتي تبقى عندك اللعيبة بتستلم مستريح. يعني أنا شفت كورة في الشوط التاني البيرسي تاو، كان مروان عطية تقريبا اللي لعبها له، استلمها وهو طاير في الجو، يعني استلمها بكعب رجله كده وهو اصلا مش على الارض، واستلمها وامتص الكرة وحط الكرة قدامه كويس. في حته ان انت اللعيبه عندك بقى بتعرف تستلم الكرة كويس قوي، وبتعرف اللي هي ايه تستلم الكرة وتريحها قدامها، اللي هي ولا تطول منها ولا ديانج لسه النقطه دي فيه، وهي اصلا ده كواليتي لاعب. يعني ايه ده تحدي بالنسبه لمارسيل كولر، اللي هو عايز يلعبه مكان حمدي فتحي، اللي هو يزيد قدامه كده. فده تحدي عنده ان هو اصلا يحسن الحته دي فيه ويظبطها فيه شويه، لان هو ديانج متسارع عامه، والكره بيستلمها بتطول منه، يا اما الكره بتتنطط قدامه ما بيعرفش يستلم الكره كويس، ودايما الكره تحت رجله متوتره. فنرجع تاني للنقطه بتاعتنا، ان حسين الشحات هتستلم الكره وعمل دريبلينج حلو، عدى من واحد وجه عدى من التاني، راح جاي ايه اداله ضربه جزاء. دخل عليه معلول طبعا، حطها في نص الجون، يعني هو ضمنها. وفي الدقيقه 12 هدف جميل قوي بالضغط بقى، ايه اللي انا بقول لك عليه في الشوط الاول، ان انت كنت ضاغط صح وكنت بتعمل كل حاجه صح. ضغط من محمد فخري يستخلص الكوره، كانت رمي التماس للاتحاد، يستخلص الكوره ويلعبها لبيرسي تاو اللي يريحها لمحمود كهربا والجون فاضي. الهدف الثاني بس. الشوط الاول بقى كله انت بقى ايه، مستحوذ على الكوره، تلعب كوره على الارض، تضغط حلو قوي من قدام، استخلصت كذا كوره وكان في ايدك تجيب الثاني والثالث والرابع. انا من وجهه نظري ان اول ما شفت الاهلي جاب جونين في اول ربع ساعه، انا قلت الاهلي هيخلص الماتش ده 3-4. بس يعني ما علينا، هو الاهلي ما اداش وحش. في الدقيقه 18 قندوسي يعمل فاول على حدود 18. يعني انا من وجهه نظري شايف ان هي ايه، مش مستاهل انت تعمل الفاول ده، وخصوصا ان ياسر ابراهيم كان اصلا رايح على الكوره هيقطعها. الكوره كانت تولت من خالد الغندور تقريبا، وكان ياسر ابراهيم خلاص رايح هيستخلص الكوره. فاصلا انت كفريق اكبر نقطه ضعف عندك هي الكور الثابته. فانت هتلاعب الزمالك، هو اصلا فريق فقير كوره، ما عندوش اي كوره يعملها. هو انا اتحداك او اتحدى اي حد ان الزمالك يجيب جون في الاهلي من لعب مفتوح الماتش الجاي. لا قدر الله لو الزمالك جاب جون في الاهلي هيجيبه من لعبه ثابته، اذا كانت بقى ركنيه، فاول من حدود 18. وده اللي احنا عايزين نقلله، وعايزين اللي هو يتطور عندنا. اول ما نعالج المشكله اللي عندنا، عايزين احنا اللعيبه تبقى فاهمه، لعيبه نص الملعب بالذات ما تعملش فاولات على حدود ال 18. في الدقيقه 21 كره متطرفه ناحيه الشمال لخالد الغندور، يضغط عليها ياسر ابراهيم، وانت داخل بايع نفسك بلغه الكوره كده، انت داخل مسلم نفسك تسليم اهالي للجناح اللي قدامك، او اذا كان المهاجم او اي حد معاك الكوره او الباك، داخل مسلم نفسك ان هو ايه، حطيت الكوره ما بين رجلك، وصلت لاسلام عبد النعيم على السكس يارده، الحمد لله طلعها بره. بس كانت دي اخطر هجمه بالنسبه لي للاتحاد. والغلطه هنا من ياسر ابراهيم، ودي ما كانتش اول غلطه من ياسر ابراهيم في الشوط الاول. في كره برضه في الدقيقه 29 تقريبا، داخل كره اتلعبت من صبري رحيل،
للجناح بتاع الاتحاد، مش فاكر كان خالد الغندور ولا مين. المهم ان بيرسي تاو اتزحلق على الكرة، عدت منه وصلت للغندور في الجناح الشمال برضه، يعني ايه على حدود ال 18 كده بس ناحيه الشمال. ياسر ابراهيم اصلا داخل على الكوره، هو داخل رامي نفسه من بدري. يعني ايه، انا المفروض ضاغط على المهاجم ده، انت داخل عليه مالكش اي لازمه، انت داخل تقريبا، انت كنت واقع من على حدود ال6 يارد ده، انت عمال متزحلق في الارض وما قمتش، انت عمال بتمشي على ايدك ورجلك وانت قاعد على الارض بتحاول تاخد الكوره. يعني انت عمرك ما هتاخد الكوره، بس بتحاول تروح للكوره يعني ايه، انت مستعجل بتحاول تروح للكوره من وانت على الارض. في الدقيقه 35 كرة عكسية من حسين الشحات يلعبها من ناحية الشمال لليمين لبيست تاو اللي كان فاضي تماما، بس الكرة طولت سنة. وهنا في حاجة عايز اتكلم فيها ما بين بيست تاو وحسين الشحات. عاجبني قوي التفاهم اللي ما بين بيست تاو وحسين الشحات وما بين تاو وكهربا. يعني ايه؟ يعني تاو لما حسين الشحات بيقطع الكوره وبيخرج لبره، تاو عارف اللي هو هيلعبها على البعيده مثلا، ايه قريت كذا مره اذا كان لعبها على الارض او لعبها عاليه. تاو بياخد مساحه ويرجع يفضي نفسه على القايم التاني لوحده خالص، واتلعبت كذا مره بس ايه ما صدفتش ان هو يجي منها جول الماتش ده. بس انا متاكد ان الماتشات الجايه هتتكرر وهيجي منها جون باذن الله، وهرجع افكر. والتفاهم اللي ما بين كهربا وبيرسي تاو في كذا كوره، تاو بيخش ال 18 كهربا بتلاقيه بيفضي نفسه ويرجع لورا خطوه، هو تاو فاهم ان كهربا هيعمل كده. فاتمنى الثلاثي اللي قدام ده اذا كان حسين الشحات ولا تاو ولا كهربا في قلب المهاجم يثبتوا كده في ماتش الزمالك، ما تغيرش ولا تنزل لي شريف ولا طاهر ولا عبد القادر، مش عايز حد من الناس دي. انا عايز العب بنفس خط الهجوم ده قدام الزمالك. وفي الدقيقه 41 كرة من خالد الغندور برضو على الطرف الشمال اللي هي بتاعت ياسر ابراهيم، دخل بياسر جوه ال 18 ورجع بيه تاني، كده ياسر معاه وحطها ار2 حلوه قوي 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 كمان. وفي الدقيقه 43 في كوره استفزتني قوي من اليو ديانج، القندوسي عدى وحطها على حدود ال 18. انا مش بتكلم عن اللي هي اوف سايد ولا مش اوف سايد، انا بتكلم دلوقتي على تصرف اللاعب. اعتبر اللي هي مش اوف سايد واللعبه عدت وكل حاجه. قندوسي عدى على حدود ال 18 على اليمين وخرجها لبره لاليو ديانج لوحده تماما، ما كانش فيه ولا لاعب ضغط عليه من الاتحاد. انا اول ما الكوره رايحه لاليو ديانج وشايف هو بيجري عليها، انا قلت الكوره هتلزق في الشبكه هتقطع الشبكه. استغربت قوي من الطريقه اللي شاط بيها الكوره، ولا شاطها ما بين الايمن والعارضه ولا جنب العارضه ولا اي حاجه، هو شاط الكوره بره. ودي اكتر حاجه توضح لك ان انت ما عندكش كواليتي لاعب نص ملعب بيسدد حلو على الجول. يعني انا من وجهة نظري انا شايف ان محمد فخري رجليه حلو على الجول، بيسدد حلو ومروان عطية يعني ايه، هو بيسدد بس بيتقن التسديدة اكتر من ان هو بيديها قوة. يعني مش الكوره ضعيفة بيركنها يمين او شمال، بس مش ضعيفة قوي. فانا عايز يبقى لاعب عندي بيعرف يركن وفي نفس الوقت رجليه تبقى تقيلة. انا ملخص الشوط الاول كله بيتلخص معاك في تألق بيرسي تاو وحسين الشحات وكهربا، والى حد ما محمد فخري كان كويس وكانت بساطته كويسه وما كانش متوتر زي ما كان بيبقى متوتر على طول. ده دور الجهاز الفني، ان انت منزل اللاعب يعني ايه، هو نازل مش خايف. انا كنت شايف محمد فخري الماتش اللي فاتت كلها، اللي انا لما شفته في التشكيل قلت محمد فخري ايه اللي نازل، انت بتجهز ماتش الزمالك، العب يا عم بالتشكيله تلعب بيها قدام الزمالك. بس عجبني قوي اداء محمد فخري في الشوط الاول. طبعا شوط للنسيان من ياسر ابراهيم. بدأت بقى الشوط الثاني بنزول خالد عبد الفتاح مكان علي معلول، ومروان عطية مكان اليو ديانج. شوط اصلا انت كنت نازل عارف انت هتعمل ايه، انت كنت مريح نفسك واللعيبه باين ان هو كان فيه تعليمات خلاص احنا نريح نفسنا عشان احنا عندنا ماتش شبه مهم يوم الخميس مع الزمالك، ان احنا نحسم فيه الدوري ده. لو بيراميدز يعني ما تعادلش مع سيراميكا ولا خسر، فانت هيبقى عندك ماتش حسم الدوري قدام الزمالك. وده يا ريت يا ريت يعني بيراميدز يكسب الماتش الجاي مع سيراميكا ويسيبنا احنا نحسم الدوري بنفسنا قدام الزمالك، هيبقى ليه طعم تاني. نازل بقى انت بتهدي الريتم وبترفع الريتم براحتك وبتلعب كرة على الارض، عايز اسرع الريتم بسرع، عايز اهدي الريتم بهدي، بعمل كل اللي انا عايزه في الكوره. وفي نفس الوقت انا مريح اللعيبه، ولا في معدل سرعات عالي ولا في اي حاجه. انا بباصي، انا كنت شايف اللعيبه كلها بتباصي وهي واقفه،
ما كانش فيه بس الكرة اللي كهربا قطعها من نص الملعب دي وراح بقى على الجون عمل بيها سبرنت وجميلة قوي. وانا اول مرة اشوف كهربا في الاهلي بيفتح سبرنت زي ده وترجع له اللياقه البدنيه تاني. انا كنت بقول على كهربا واقع بدنيا، ما يقدرش يفتح سبرنت زي ده، وهو بالفعل هو وقع. يعني هو لما وصل عند الجون، يعني هو لو واقف على رجله ولياقته البدنيه تمام هو كان حط الكره دي جون. على الاقل كان واقف على الكره واستنى القندوسي كان جاي له من تحت كان فاضي. بس اللي هو التصرف اللي هو عمله في الاخر ده يقول لك اللي هو ايه، محتاج يتظبط بدنيا شويه. في الدقيقه 62 كره من القندوسي يلعبها لونج باص لكهربا، برضه كان المدافع مسابقه بكتير، فتح سبرنت برضه وقطع على المدافع وحط الكره بشماله لوب جميل قوي جنب العرض. برضه كانت هتبقى جميله قوي لو كان جت جول. وكهربا كان نجم من نجوم المباراه النهارده اللي هتعرفوهم في اخر الحلقه. في الدقيقه 72 يخرج الشحات وينزل طاهر محمد طاهر، ويخرج محمد فخري وينزل مكانه محمد مجدي قفشه. في الدقيقه 76 كواليتي التسديد اللي عمال بتكلم عليه، كرة تيجي لطاهر محمد طاهر جوه ال 18، ماليش دعوه برضك هي اوف سايد ولا مش اوف سايد، انا بتكلم على تصرف لاعب. انت كملت، ما حدش قالك دي اوف سايد عشان كده طلعتها بره، انت جوه ال 18. انا مش عايزك، يعني انا مش طالب منك اكتر من انك تحطها ما بين الايمن والعارضه، مش طالب منك اكتر من كده، انت جناح وجوه ال 18. انت مش بتشوط من بره ال 18 ولا بتشوط من على الناحيه الشمال ولا قط ولا الكلام ده، انت جوه ال 18. ما تشوطهاش على الجون حتى يصدها، دي حاجه غريبه بصراحه. وفي الدقيقه 82 يخرج هاني وينزل ربيعه، وربيعه كان نزل باك يمين، والباك اليمين بتاعك كان بيلعب خدع فتاح كان بيلعب باك شمال. ودي حاجه انا من وجهه نظري مش شايف اللي هي مش فاتشه من المدرب ولا حاجه، انا ما حسيتش باي قلق. يعني ممكن ايه انت تقول مثلا مدرب بيفتي ولا اي حاجه، لا، انا عندي خالد فتاح بيلعب باك شمال ورامي بقى بيلعب باك يمين وانا مش قلقان. يعني انا ما حسيتش باي خطر من الباكين، فبالعكس انا شايف ان المدرب شايف هو عارف هو بيعمل ايه. وهنيجي في نهايه الحلقه نتكلم عن اسوأ وافضل 3 لعيبه من وجهه نظري، وهنبتديها من الاسوأ. طبعا ما كانش في اسوأ من ديان. المباراه كان وحش جدا جدا جدا، وهاني مش وحش، هو هاني ما ظهرش طول المباراه، يعني انا مش شايف مش فاكر له اي لقطه. وان هو اتلعب عليه كتير ناحيه اليمين، يعني ناحيه اليمين بتاعت الاهلي اتلعب عليها كتير من خالد الغندور، وكل خطوره الاتحاد كانت جايه من ناحيه اليمين طبعا. والتالت بتاعنا ياسر ابراهيم، يعني احنا اتكلمنا على كام غلطه لياسر ابراهيم في الشوط الاول لما انت كنت لسه بتلعب بقى كوره وكده، ماليش دعوه بالشوط الثاني اللي انت ريحت بقى واللعيبه بتاعتك بقت بتدافع وبتهدي الريتم وتعلي الريتم براحتك وانت بتتحكم في الماتش كله. ياسر ابراهيم كان من اسوأ اللعيبه في المباراه النهارده. وافضل 3 من وجهه نظري بيرسي تاو، اللي عمل كل حاجه النهارده في الماتش. مباراه جيده جدا من بيرسي تاو ومن كهربا ومن القندوسي. كهربا النهارده كان ناقصه التوفيق وكان هيبقى جايب هاتريك. يعني كهربا النهارده كنت ممكن انت بتتكلم عن لاعب جايب هاتريك. والقندوسي انا شايف من وجهه نظري ان القندوسي كان مميز جدا النهارده، ما كانش وحش. ومع الاستمرار القندوسي هيبقى عنصر اساسي في نص ملعب الاهلي. وبس كده، ولحد هنا نبقى وصلنا لنهايه حلقتنا. ما تنساش تدعمنا بلايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس لو انت مش مشترك معانا في القناه، واستنى حلقتك. سلام.